بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام والإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ونور قلوبنا بعلوم الحديث والقرآن، والصلاة والسلام على سيد الخلق والبشر المبعوث إلى الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه الذين هم بذلوا أنفسهم وحياتهم لنشر علوم الحديث في كل زمان في جميع الدول والبلدان، سيما أسلافنا ومشايخنا في الهند والباكستان. أما بعد، فبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة الثقة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث، أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ومتعنا الله تعالى بعلومه آمين. قال: باب الشراء والبيع مع المشركين وأهل الحرب. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا معتمر بن سليمان عن أبيه عن أبي عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ثم جاء رجل مشرك مشعاد طويل بغنم يسوقها، قال له النبي صلى الله عليه وسلم: بيعا أو عطية، أو قال أم هبة؟ قال: لا، بل بيع، فاشترى منه بشاة. باب شراء المملوك من الحربي وهبته وعتقه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لسلمان كاتب وكان حرا فظلموه وباعوه، وسبي عمار وسهيب وبلال. وقال الله تعالى: والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: هاجر إبراهيم بسارة فدخل بها قرية فيها ملك من الملوك، أو قال جبار من الجبابرة، فقيل: دخل إبراهيم بامرأة هي من أحسن النساء، فأرسل إليه: أن يا إبراهيم من هذه التي معك؟ قال: أختي. ثم رجع إليها فقال: لا تكذبي حديثي، فإني أخبرتهم أنك أختي، والله على الأرض من مؤمن غيري وغيرك. فأرسل بها إليه فقامت توضأ وتصلي، فقالت: اللهم إن كنت آمنت بك وبرسولك وأحسنت فرجي إلا على زوجي، فلا تسلط علي الكافر، فقلت حتى ركض برجله. قال الأعرج: قال أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قالت: اللهم إن يمت يقول هي قتلته، فأرسل ثم قام إليها فقامت توضأ وتصلي وتقول: اللهم إن كنت آمنت بك وبرسولك وأحسنت فرجي إلا على زوجي، فلا تسلط علي هذا الكافر، فغت حتى ركض برجله. قال عبد الرحمن: قال أبو سلمة: قال أبو هريرة رضي الله عنه وعنهم، فقالت: اللهم إن يمت يقال هي قتلته، فأرسل في الثانية أو في الثالثة، فقال: والله ما أرسلتم إلي إلا شيطانا، ارجعوها إلى إبراهيم وأعطوها آجرا. فرجعت إلى إبراهيم فقالت: أشعرت أن الله كبت الكافر وأخدم وليدة. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أنها قالت: اقتسم سعد بن أبي وقاص وعبد بن زمعة في غلام، فقال سعد: هذا يا رسول الله ابن أخي عتبة بن أبي وقاص، عهد إلي أنه ابنه، انظر إلى شبهه. وقال عبد بن زمعة: هذا أخي يا رسول الله، ولد على فراش أبي من وليدته. فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شبهه فرأى شبها بينا بعتبة، فقال: هو لك يا عبد بن زمعة، الولد للفراش وللعاهر الحجر، واحتجبي منه يا سودة بنت زمعة. فلم تره سودة قط. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن سعد عن أبيه قال عبد الرحمن بن عوف لسهيب: اتق الله ولا تدعي إلى غير أبيك. فقال سهيب: ما يسرني كذا وكذا، وأني قلت ذلك ولكني سرقت وأنا صبي. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري
قال أخبرني عروة بن الزبير أن حكيم بن حزام أخبره أنه قال يا رسول الله أرأيت أمورا كنت أتحنث أو قال أتحنث بها في الجاهلية من صلة وعتاقة وصدقة هل لي فيها أجر؟ قال حكيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسلمت على ما سلفك من خير. باب جلود الميتة قبل أن تدبغ. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح قال حدثني ابن شهاب أن عبيد الله بن عبد الله أخبره أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وعنهم أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بشاة ميتة فقال هل استمتعتم بإهابها؟ قالوا إنها ميتة. قال إنما حرم أكلها. باب قتل الخنزير. وقال جابر حرم النبي صلى الله عليه وسلم بيع الخنزير. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن ابن شهاب عن ابن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما مقسطا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويفيد المال حتى لا يقبله أحد. باب لا يذاب شحم الميتة ولا يباع ودكه. رواه جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال أخبرني طاووس أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم يقول بلغ عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن فلانا باع خمرا فقال قاتل الله فلانا ألم يعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قاتل الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فجملوها فباعوها. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن ابن شهاب قال سمعت سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قاتل الله يهودا حرمت عليهم الشحوم فباعوها وأكلوا أثمانها. قال أبو عبد الله قاتلهم الله لعنهم قتل لعن الخراسون الكذابون. باب بيع التساوير التي ليس فيها روح وما يكره من ذلك. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا عوف عن سعيد بن أبي الحسن قال كنت عند ابن عباس رضي الله عنهما إذ أتاه رجل فقال يا أبا عباس إني إنسان إنما معيشتي من صنعة يدي وإني أصنع هذه التساوير. فقال ابن عباس لا أحدثك إلا ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سمعته يقول من صور صورة فإن الله معذبه حتى ينفخ فيه الروح وليس بنافخ فيها أبدا. فرب الرجل ربوة شديدة واصفر وجهه فقال ويحك إن أبيت إلا أن تصنع فعليك بهذا الشجر كل شيء ليس فيه روح. قال أبو عبد الله عن محمد عن عبدة عن سعيد قال سمعت النضر بن أنس قال كنت عند ابن عباس بهذا الحديث. قال أبو عبد الله سمع سعيد بن أبي عروبة من نذر بن أنس قال هذا الواحد. باب تحريم التجارة في الخمر. وقال جابر حرم النبي صلى الله عليه وسلم بيع الخمر. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت لما نزلت آيات سورة البقرة من آخرها خرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال حرمت التجارة في الخمر. باب إثم من باع حرا. وبه قال حدثنا بشر بن مرحوم قال حدثنا يحيى بن سليم عن إسماعيل بن أمية عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله ثالثة أنا ختمهم يوم القيامة رجل أعطى بي ثم غدر ورجل باع حرا فأكل ثمنه ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعط أجرهم. باب أمر النبي صلى الله عليه وسلم اليهود ببيع أراضيهم حين أجلاهم فيه المخبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه. باب بيع العبد بالعبد والحيوان بالحيوان نسيئة. واشترى ابن عمر راحلة ب4 أبعرة مزمونة عليه وفيها صاحبها بالربزة. وقال ابن عباس رضي الله عنهما قد يكون البعير خيرا من البعيرين. واشترى رافع بن خديج بعيرا ببعيرين فأعطاه أحدهما وقال آتيك بالآخر غدا رهوا إن شاء الله. وقال ابن المسيب إلا ربا في الحيوان.
في الحيوان البعير بالبعيرين والشاة بالشاتين إلى أجل. وقال ابن سيرين لا بأس بعير ببعيرين ودرهم بدرهم نسيئة. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال كان في السبي سفية فصارت إلى دحية الكلب ثم صارت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. باب بيع الرقيق. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني ابن محيرز أن أبا سعيد الخدري أخبره أنه بينما هو جالس عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إنا نصيب سبي فنحب الأثمان فكيف ترى في العزل؟ فقال وإنكم تفعلون ذلك لا عليكم ألا تفعلوا ذلكم فإنها ليست نسمة كتب الله أن تخرج إلا وهي خارجة. باب بيع المدبر. وبه قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل عن سلمة بن كهيل عن عطاء عن جابر رضي الله عنه وعنهم قال باع النبي صلى الله عليه وسلم المدبر. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن عمرو سمع جابر بن عبد الله يقول باعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يعقوب قال حدثنا عن صالح قال حدثنا ابن شهاب أن عبيد الله أخبره أن زيد بن خالد وأبا هريرة أخبراه أنهما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الأمة تزني ولم تحسن قال أجلدوها ثم إن زنت فجدوها ثم بيعوها بعد الثالثة أو الرابعة. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا الليث عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا زنت أمة أحدكم فتبين زناها فليجدها الحد ولا يسرب عليها ثم إن زنت فليجدها الحد ولا يسرب عليها ثم إن زنت الثالثة فتبين زناها فليبيعها ولو بحبل من شعر. باب هل يسافر بالجارية قبل أن يستبرئها ولم ير الحسن بأسا أن يقبلها أو يباشرها. وقال ابن عمر إذا وهبت الوليدة التي أو بيعت أو عتقت فلتستبرأ رحمها بحيضة ولا تستبرأ العذراء. وقال عطاء لا بأس أن يصيب من جاريته الحامل ما دون الفرج. وقال الله تعالى إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. وبه قال حدثنا عبد الغفار بن داود قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم خيبر فلما فتح الله عليه الحسن ذكر له جمال صفية بنت حيي بن أخطب وقد قتل زوجها وكانت عروسا فأصطفاها رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه فخرج بها حتى بلغنا سد الروحاء حلت فبنى بها ثم صنع حيثا في نفع صغير ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آذن من حولك فكانت تلك وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم على صفية. ثم خرجنا إلى المدينة فقال فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحوي لها وراءه بعباءة ثم يجلس عند بعيره فيدع ركبته فتضع صفية رجلها على ركبته حتى تركب. باب بيع الميت والأصنام. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل يا رسول الله أرأيت شحوم الميتة فإنه تدلى بها السفن وتدهن بها الجلود ويستحبه الناس. فقال لا هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك قال الله اليهود إن الله لما حرم شحومها أجملوا ثم باعوه فأكلوا ثمنه. وقال أبو عاصم حدثنا عبد الحميد حدثنا يزيد قال كتب إلي عطاء سمعت جابرا عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب ثمن الكلب. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي مسعود الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهي البغي وحلوان الكاهن. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال أخبرنا شعبة قال أخبرني عون بن أبي جحيفة
قال رأيت أبي اشترى حجاما فأمر بمحاجبه فكسرت فسألته عن ذلك قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الدم وثمن الكلب وكسب الأمة ولعن الواشمة والمستوشمة وآكل الربا وموكله ولعن المصورة. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب السلم. باب السلم في كيل معلوم. وبه قال حدثنا عمرو بن زرارة قال حدثنا إسماعيل بن علية قال حدثنا ابن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة والناس يسلفون في التمر العام والعامين أو قال عامين أو ثلاثة. شك إسماعيل فقال من سلف في تمر فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا إسماعيل عن ابن أبي نجيح بهذا في كيل معلوم ووزن معلوم. باب السلم في وزن معلوم. وبه قال حدثنا صدقة قال أخبرنا ابن عيينة قال أخبرنا ابن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون بالثمر السنتين والثلاثة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أسلف في شيء ففي كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن أبي نجيح وقال فليسلف في كيل معلوم إلى أجل معلوم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان قال حدثني ابن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم وقال في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن ابن أبي المجالد قال وحدثني يحيى قال حدثنا وقيع عن شعبة عن محمد بن أبي المجالد قال وحدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال أخبرني محمد عبد الله بن أبي المجالد قال اختلف عبد الله بن شداد بن الهادي وأبو بردة في السلف فبعثوني إلى ابن أبي أوفى فسألته فقال إنا كنا نسلف على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر في الحنطة والشعير والزبيب والتمر وسألت ابن أبزة فقال مثل ذلك. باب السلم إلى من ليس عنده أصل. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني قال حدثنا محمد بن أبي المجالد قال بعثني عبد الله بن شداد وأبو بردة إلى عبد الله بن أبي أوفى فقال أسأله عن هل كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يسلفون في الحنطة فقال عبد الله كنا نسلف نبيت أهل الشام في الحنطة والشعير والزبيب في كيل معلوم إلى أجل معلوم. قلت إلى من كان أسله عنده قال ما كنا نسألهم عن ذلك. ثم بعثني إلى عبد الرحمن بن أوزع فسألته فقال كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يسلفون في عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسألهم ألهم حرب أم لا. وبه قال حدثنا إسحاق الواسطي قال حدثنا خالد بن عبد الله عن الشيباني عن محمد بن أبي مجالد بهذا وقال فنسلفهم في الحنطة والشعير. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الشيباني وقال في الحنطة والشعير والزبيب. وقال عبد الله بن الوليد عن سفيان قال حدثنا الشيباني وقال وزيد. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو قال سمعت أبا البختري الطائية قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم عن السلم في النخل فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع النخل حتى يؤكل منه وحتى يؤذن. فقال الرجل وأي شيء يؤذن؟ فقال رجل إلى جانبه حتى يحرد. وقال معاذ قال حدثنا شعبة عن عمرو قال أبو البختري سمعت ابن عباس نهى النبي صلى الله عليه وسلم مثله. باب السلم في النخل. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عمرو عن أبي البختري قال سألت ابن عمر عن السلم في النخل فقال نهي عن بيع النخل حتى يصلح وعن بيع الورق نساء بناجز. وسألت ابن عباس رضي الله عنهما عن السلم في النخل فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع النخل حتى يؤكل منه أو يأكل منه وحتى يزن. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن عمرو عن أبي البختري قال سألت ابن عمر عن السلم في النخل فقال نهى عمر عن بيع التمر حتى يصلح ونهى عن الورق بالذهب نساء بناجز. وسألت ابن عباس رضي الله عنهما فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم
عن بين النخل حتى يأكل أو يوكل أو حتى يؤذن، فقلت ما يؤذن؟ قال رجل عنده حتى يحرز. باب الكفيل في السلم. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا يالا قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما من يهودي بنسيئة ورهنه درعا له من حديد. باب الرهن في السلم. وبه قال حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال تذاكرنا عند إبراهيم الرهن في السلف، فقال حدثني الأسود عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى من يهودي طعاما إلى أجل وارتهن منه درعا من حديد. باب السلم إلى أجل معلوم. وبه قال ابن عباس وأبو سعيد والأسود والحسن وقال ابن عمر لا بأس بالطعام الموصوف بسعر معلوم إلى أجل معلوم ما لم يكن ذلك في الزرع لم يبدو صلاحه. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس رضي الله عنهم قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يمسكون في الثمار 2 و3، فقال أسلك في الثمار في كيل معلوم إلى أجل معلوم. وقال عبد الله بن الوليد قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن أبي نجيح وقال في كيل معلوم ووزن معلوم. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يوسف عن سليمان شيباني عن محمد بن أبي المجالد قال أرسلني أبو بردة وعبد الله بن شداد إلى عبد الرحمن بن أبدة وعبد الله بن أبي أوفى فسألتهما عن السلف فقال كنا نصيب المغانم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان يأتينا أنباط من أنباط الشام فنسبهم في الحنطة والشعير والزيت إلى أجل مسمى. قال قلت أكان لهم زرع أو لم يكن لهم زرع؟ قال ما كنا نسألهم عن ذلك. باب السلم إلى أن تنتج الناقة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله قال كانوا يتبايعون الجزور إلى حبل الحبلة فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه فسره نافع أن تنتج الناقة ما في بطنها. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الشفعة ما لم يقسم فإذا وقعت الحدود فلا شفعة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه وعنهم قال قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل ما لم يقسم، فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. باب عرض الشفعة على صاحبها قبل البيع. وقال الحكم إذا أذن له قبل البيع فلا شفعة له. وقال الشعبي من بيعت شفعته وهو شاهد لا يغيرها فلا شفعة له. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني إبراهيم بن ميسرة عن عمرو بن شريد قال وقفت على سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وعنهم فجاء المسور المخرمة فوضع يده على إحدى منكبيه إذ جاء أبو رافع مولى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا سعد ابتع مني بيتي في دارك. فقال سعد والله ما أبتعهما. فقال المسور والله لتبتاعنهما. فقال سعد والله لا أزيدك على 4000 منجمة أو مقطعة. قال أبو رافع لقد وطيت بهما 500 دينار ولولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الجار أحق بسقبه ما أعطيتكهما ب4000 وإنما أعطى بهما 500 دينار فأعطاها إياه. باب أي الجوار أقرب. وبه قال حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال وحدثني علي قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو عمران قال سمعت طلحة بن عبد الله عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت قلت يا رسول الله إن لي جارين فإلى أيهما أهدي؟ قال إلى أقربهما منك بابا. بسم الله الرحمن الرحيم. في الإجارات. باب استئجار الرجل الصالح. وقال الله تعالى إن خير من استأجرت القوي الأمين والخازن الأمين ومن لم يستعمل من أراده. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن أبي بردة قال أخبرني جدي أبو بردة عن أبيه أبي موسى الأشعري قال النبي صلى الله عليه وسلم الخازن الأمين الذي يؤدي ما أمر به طيبة نفسه أحد المتصدقين. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا
حدثنا يحيى عن قرة بن خالد قال حدثني حميد بن هلال قال حدثني أبو بردة عن أبي موسى قال أقبلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومعي رجلان من الأشعريين قال فقلت ما عملت أنهما يطلبان العمل قال لن أو لا نستعمل على عملنا من أراده باب رعى الغنم على قراريط. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال حدثنا عمرو بن يحيى عن جده عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم فقال أصحابه وأنت فقال نعم كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. باب استجار المشركين عند الضرورة وإذا لم يوجد أهل الإسلام وعامل النبي صلى الله عليه وسلم يهود خيبر. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام عن معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها وعنهم واستأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الدين ثم من بني عبد بن عدي هاديا خريطا والخريط الماهر بالهداية قد غمس يمين حلف في آل العاص بن وائل وهو على دين كفار قريش فأمناه فدفع إليه راحلتيهما ووعداه غار ثور بعد 3 ليال فأتاهما براحلتيهما صبيحة ليال 3 فارتحلا وانطلق معهما عامر بن فهيرة والدليل الديلي فأخذ بهم الطريق الساحلة. باب إذا استأجر أجيرا ليعمل له بعد 3 أيام أو بعد شهر أو بعد سنة جاز وهما على شرطهما الذي اشترطاه إذا جاء الأجل. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن قيل قال ابن شهاب فأخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت واستأجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الديل هاديا خريتا وهو على دين كفار قريش فدفعا إليه راحلتيهما ووعداه غار ثور بعد 3 ليال براحلتيهما 7 باب الأجير في الغزو. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل بن علية قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن صفوان بن يعلى عن يعلى بن أمية قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم جيش العسرة فكان من أوثق أعمالي في نفسي وكان لي أجير فقاتل إنسانا فعض أحدهما إصبع صاحبه فانتزع إصبعه فاندر ثنيته فسقطت فانطلق إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاهدر ثنيته وقال أفيدع إصبعه في فيك تقدمها قال أحسبه قال كما يقدم الفحل. وقال ابن جريج وقال حدثني عبد الله بن أبي مليكة عن جده بمثل هذه القصة أن رجلا عض يد رجل فاندر ثنيته فأهدرها أبو بكر. باب من استأجر أجيرا فبين له الأجل ولم يبين له العمل لقوله تعالى إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين إلى قوله والله على ما نقول وكيل يأجر فلانا يعطيه أجرا ومنه في التعزية أجرك الله. باب إذا استأجر أجيرا على أن يقيم حائطا يريد أن ينقض جاز. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرني يعلى بن مسلم وعمر بن دينار عن سعيد بن جبير يزيد أحدهما على صاحبه وغيرهما قد سمعته يحدثه عن سعيد قال لابن عباس رضي الله عنهما قال حدثني أبي بن كعب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فانطلق فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض قال سعيد بيده هكذا ورفع يده فاستقام قال يا لا حسبت أن سعيدا قال فمسحه بيده فاستقام قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال سعيد أجرا تأكله. باب الإجارة إلى نصف النهار. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثلكم ومثل أهل الكتابين كمثل رجل استأجر أجراء فقال من يعمل لي من غدوة إلى نصف النهار على قراط فعملت اليهود ثم قال من يعمل لي من نصف النهار إلى صلاة العصر على قراط فعملت النصارى ثم قال من يعمل من العصر إلى أن تغيب الشمس على قراطين فأنتم هم فغضبت اليهود والنصارى فقالوا ما لنا أكثر عملا وأقل عطاء
قال هل نقصتكم من حقكم؟ قالوا لا. قال فذلك فضلي أوتيه من أشاء. باب الإجارة إلى صلاة العصر. وبه قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار مولى عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما مثلكم اليهود والنصارى كرجل استعمل عمالا فقال من يعمل لي إلى نصف النهار على قراط فعملت اليهود على قراط ثم عملت النصارى على قراط ثم أنتم الذين تعملون من صلاة العصر إلى مغارب الشمس على قراطين فغضبت اليهود والنصارى وقالوا نحن أكثر عملا وأقل عطاء. فقال هل ظلمتكم من حقكم شيئا؟ قالوا لا. قال فذلك فضلي أوتيه من أشاء. باب إثم من منع أجر الأجير. وبه قال حدثنا يوسف بن محمد قال حدثنا يحيى بن سليم عن إسماعيل بن أمية عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله ثالثة أنا خصمهم يوم القيامة رجل أعطى بي ثم غدر ورجل باع حرا فأكل ثمنه ورجل استأجر أجيرا فسوف منه ولم يعطيه أجره. باب الإجارة من العصر إلى الليل. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المسلمين واليهود والنصارى كمثل رجل استأجر قوما يعملون له عمل يوما إلى الليل على أجر معلوم فعملوا له إلى نصف النهار فقالوا لا حاجة لنا إلى أجرك الذي شرطت لنا وما عملنا باطل. فقال لهم لا تفعلوا أكملوا بقية عملكم وخذوا أجركم كاملا فأبوا وتركوا وتاجر آخرين بعدهم. فقال أكملوا بقية يومكم هذا ولكم الذي شرطت لهم من الأجر فعملوا حتى إذا كان حين صلاة العصر قالوا لك ما عملنا باطل ولك الأجر الذي جعلت لنا فيه. فقال أكملوا بقية عملكم فإنما بقي من النهار شيء يسير فأبوا فاستأجر قوما أن يعملوا له بقية يومهم فعملوا بقية يومهم حتى غابت الشمس واستكملوا أجر الفريقين كليهما فذلك مثلهم ومثل ما قبلوا من هذا النور. باب من استأجر أجيرا فترك أجره فعمل فيه المستأجر فزاد ومن عمل في مال غيره فاستفضل. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انطلق ثلاثة رهط ممن كان قبلكم حتى أولوا المبيت إلى غار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. فقال رجل منهم اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أغبط قبلهما أهلا ولا مالا فنأى بي طلب شيء يوما فلم أرح عليهما حتى ناما فحملت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين فكرهت أن أغبق قبلهما أهلا ومالا فلبثت والقذف على يدي أنتظر حتى استيقاظهما حتى برق الفجر فاستيقظا فشربا غبوقهما اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج. قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الآخر اللهم كانت لي بنت عم كانت أحب الناس إلي فأردتها على نفسها فامتنعت مني حتى أمت بها سنة من السنين فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها ففعلت حتى إذا قدرت عليها قالت لا أحل لك أن تفضل الخاتم إلا بحقه فتحرجت من الوقوع عليها فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أعطيتها اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفجرت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال ثالث اللهم استأجرت أجراء فأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال فجاءني بعد حين فقال يا عبد الله أدي إلي أجري فقلت له كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. فقال يا عبد الله لا تستهزئ بي فقلت إني لا أستهزئ بك فأخذ كله فساقه فلم يترك منه شيئا.
اللهم فإن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفجرت الصخرة فخرجوا يمشون. باب من آجر نفسه ليحمل على ظهره ثم تصدق منه وأجر الحمال. وبه قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد القرشي قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمر بالصدقة انطلق أحدنا إلى السوق فيحامل فيصيب المدة وإن لبعضهم ل100,000 قال ما نراه إلا نفسه. باب أجر السمسرة. ولم ير ابن سيرين وعطاء وإبراهيم والحسن بأجر السمسار بأسا. وقال ابن عباس رضي الله عنهما لا بأس أن يقول بها هذا ثوب فما زاد على كذا وكذا فهو لك. وقال ابن سيرين إذا قال بيعه بكذا وكذا فكان من ذبع فهو لك أو بيني وبينك فلا بأس به. وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلمون عند شروطهم. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتلقى الركبان ولا يبيع حاضر لباد. قلت يا ابن عباس ما قوله ولا يبيع حاضر لباد؟ قال لا يكون له سمسارا. باب هل يواجر الرجل نفسه من مشرك في أرض الحرب. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن مسلم عن مسروق قال حدثنا خباب قال كنت رجلا قينا فعملت لعاص بن وائل فاجتمع لي عنده فأتيته أتقاضاه فقال لا والله لا أقضيك حتى تكفر بمحمد. فقلت أما والله حتى تموت ثم تبعث فلا. قال وإني لميت ثم مبعوث. قلت نعم. قال فإنه سيكون لي ثم مال وولد فاقضيك. فأنزل الله أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. باب ما يعطى في الرقية على أحياء العرب بفاتحة الكتاب. وقال ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. وقال الشعبي لا يشترط المعلم إلا أن يعطي شيئا فيقبله. وقال الحكم لما أسمع أحدا كره أجر المعلم وأعطى الحسن 10 دراهم. ولم ير ابن سيرين بأجر القسام باسا. وقال كان يقال السحت الرشوة في الحكم وكانوا يعطون على الخرط. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد قال انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافروها حتى نزلوا على حي من أحياء العرب فاستضافوهم فأبوا أن يضيفوهم. فلدغ سيد ذلك الحي فسعوا له بكل شيء لا ينفعه شيء. فقال بعضهم لو أتيتم هؤلاء الرهط الذين نزلوا لعله أن يكون عند بعضهم شيء. فأتوهم فقالوا يا أيها الرهط إن سيدنا لدغ وسعينا له بكل شيء لا ينفعه فهل عند أحد منكم من شيء؟ فقال بعضهم نعم والله إني لأرقى ولكن والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا فما أنا براق لكم تجعلوا لنا جعلا. فصالحوهم على قطيع من الغنم فانطلق يدخل عليه ويقرأ الحمد لله رب العالمين فكأنما نشط من عقال فانطلق يمشي وما به قلبة. قال فأوفوهم جعلهم الذي صالحوهم عليه. فقال بعضهم اقسموا. فقال الذي رقى لا تفعلوا حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم فنذكر له الذي كان فننظر ما يأمرنا. فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له. فقال وما يدرك إنها رقية. ثم قال أصبتم اقسموا واضربوا لي معكم سهما. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو عبد الله وقال شعبة قال حدثنا أبو بشر سمعت أبا المتوكل بهذا. باب ضريبة العبد وتعاهد ضرائب الإماء. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال أخبرنا يوسف عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال حجم أبو طيبة النبي صلى الله عليه وسلم فأمر له بصاع أو صاعين من طعام وكلم مواليه فخفف عن غلته أو ضريبته. باب خراج الحجام. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم واعطى الحجام أجره. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد عن كريمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وأعطى الحجام أجره ولو علم كراية لم يعطه. وبه قال
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مصر عن عمرو بن عامر قال سمعت أنسا يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يحتجم ولم يكن يزم أحدا أجره. باب من كلم موالي العبد أن يخفف عنه من خراجه. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم غلاما فحجمه فأمر له بصاع أو صاعين أو مد أو مدين فكلم فيه فكفف من ضريبته. باب ما جاء في كسب البغي والإماء. وكره إبراهيم أجر اللحد والمغنية وقول الله تعالى ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا إلى قوله غفور رحيم. وقال مجاهد فتياتكم إمائكم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن ابن شهاب عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن ابن مسعود الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهل. وبه قال حدثنا موسى بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن محمد بن جحادة عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كسب الإماء. باب عزل الفحل. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث وإسماعيل بن إبراهيم عن علي بن الحكم عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن عزل الفحل. باب إذا استأجر أرضا فمات أحدهما قال ابن سيرين ليس لأهله أن يخرجوه إلى تمام الأجل. وقال الحسن والحكم وإياس بن معاوية تمضى الإجارة إلى أجلها. وقال ابن عمر أعطى النبي صلى الله عليه وسلم خيبر بالشطر فكان ذلك على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وصدر من خلافة عمر. ولم يذكر أن أبا بكر وعمر جدد الإجارة بعدما قبض النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية بن أسماء عن نافع عن عبد الله قال أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر اليهود أن يعملوها ويزرعوها ولهم شطر ما يخرج منها. وأن ابن عمر حدثه أن المزارع كانت تكرى على شيء سماه نافع لا أحفظه. وأن رافع بن خديج حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء المزارع. وقال عبيد الله عن نافع عن ابن عمر حتى أجلاهم عمر. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في الحوالة وهل يرجع في الحوالة. وقال الحسن وقلادة إذا كان يوم أحال عليه مليا جاز. وقال ابن عباس رضي الله عنهما يتخارج الشريكان وأهل الميراث فيأخذ هذا عينا وهذا دينا فإن سوي لأحدهما لم يرجع على صاحبه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مثل غني ذن فإذا أتبع أحدكم على ملي فليتبع. باب إذا حال على ملي فليس له رد ومن أتبع على ملي فليتبع. معناه إذا كان لأحد عليك شيء فأحلته على رجل ملي فضمن ذلك منك فإن أفلست بعد ذلك فله أن يتبع صاحب الحوالة فيأخذ عنه. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن ذكوان عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل غني ظلم ومن أتبع على ماليا فليتبع. باب إذا أحال دين الميت على رجل جاز. وبه قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بجنازة فقالوا صلي عليها فقال هل عليه دين فقالوا لا قال فهل ترك شيئا قالوا لا فصلى عليه ثم أتي بجنازة أخرى فقالوا يا رسول الله صلي عليها قال هل عليه دين قيل نعم قال هل ترك شيئا قالوا 3 دنانير فصلى عليه ثم أتي بثالث فقالوا صلي عليها قال هل ترك شيئا قالوا لا قال فهل عليه دين قالوا 3 دنانير قال صلوا على صاحبكم قال أبو قتادة صلي عليه يا رسول الله وعلي دينه فصلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الكفالة. باب الكفالة في القرض والديون بالأبدان وغيرها. وقال أبو الزناد عن محمد بن حمزة بن عمرو الأسلمي عن أبيه أن عمر بعثه مصدقا فوقع رجل على جارية امرأته فأخذ حمزة من الرجل كفلاء حتى قدم على عمر وكان عمر قد جلد 100 فصدقهم وعذره بالجهالة. وقال جرير والأشعث عبد الله بن مسعود في المرتدين استبهم وكفلهم فتعبوا وكفلهم عشائرهم. وقال حماد إذا تكفل بنفس فمات فلا شيء عليه. وقال الحكم يضمن
وقال لي حدثني جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل أن يسلفه 1000 دينار فقال ائتيني بالشهداء أشهدهم فقال كفى بالله شهيدا قال فأتيني بالكفيل قال كفى بالله وكيلا قال صدقت فدفع إليه إلى أجل مسمى فخرج في البحر فقضى حاجته ثم التمس مركبا يركبها فيقدم عليه للأجل الذي أجله فلم يجد مركبا فأخذ خشبة فنقرها فأدخل فيه 1000 دينار وصحيفة منه إلى صاحبه ثم زجج موضعها ثم أتى بها إلى البحر فقال اللهم إنك تعلم أني كنت تسلفت فلانا 1000 دينار فسألني كفيلا فقلت كفى بالله كفيلا فرضي بك فسألني شهيدا فقلت كفى بالله شهيدا فرضي بك وإني جهدت أن أجد مركبا أبعث إليه الذي له فلم أقدر وإني استودعتكها فرمى بها في البحر حتى ولجت فيه ثم انصرف وهو في ذلك يلتمس مركبا يخرج إلى بلده فخرج الرجل الذي كان أسلفه ينظر لعل مركبا جاء بماله فإذا بالخشبة التي فيها المال فأخذها لأهله حطبا فلما نشرها وجد المال والصحيفة ثم قدم الذي كان أسلفه فأتى بال1000 دينار وقال والله ما زلت جاهدا في طلب مركب لآتيك بمالك فما وجدت مركبا قبل الذي آتيت فيه قال هل كنت بعثت إلي شيئا قال أخبرك أني لم أجد مركبا قبل الذي جئت به قال فإن الله قد أدى عنك الذي بعثت في الخشبة فانصرف بال1000 دينار راشدا. باب قول الله والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم وبه قال حدثنا صلت بن محمد قال حدثنا أبو أسامة عن إدريس عن طلحة بن مصرف عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم ولكل جعلنا موالي قال ورثة والذين عقدت أيمانكم كان المهاجرون لما قدموا المدينة على النبي صلى الله عليه وسلم يرث المهاجر الأنصاري دون ذوي رحمه لقتلة آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينهم فلما نزلت ولكل جعلنا موليا نسخت ثم قال والذين عقدت أيمانكم إلا النصر والرفادة والنصيحة وقد ذهب الميراث ويوصى له. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال قدم علينا عبد الرحمن بن عوف فآخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين سعد بن الربيع. وبه قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا قال حدثنا عاصم قال قلت لأنس بن مالك أبلغك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا حلف في الإسلام فقال قد حلف النبي صلى الله عليه وسلم بين قريش والأنصار في دار. باب من تكفل عن ميت دينا فليس له أن يرجع. وبه قال الحسن وبه قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بجنازة ليصلي عليها فقال هل عليه من دين قالوا لا فصلى عليه ثم أتي بجنازة أخرى فقال هل عليه من دين قالوا نعم قال فصلوا على صاحبكم قال أبو قتادة علي دينه يا رسول الله فصلى عليه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو سمع محمد بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لو قد جاء مال البحرين قد أعطيتك هكذا وهكذا فلم يجئ مال البحرين حتى قبض النبي صلى الله عليه وسلم فلما جاء مال البحرين أمر أبو بكر فنادى من كان له عند النبي صلى الله عليه وسلم عدة أو دين فليأتينا فأتيته فقلت إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لي كذا وكذا فحثى لي حثية فعددتها فإذا هي 500 وقال خذ مثليها. باب جوار أبي بكر الصديق في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وعقده. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن عقيل قال ابن شهاب فأخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لم أعقل أبوين قط إلا وهما يدينان الدين قال أبو عبد الله. وقال أبو صالح قال حدثني عبد الله عن يونس عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت لم أعقل أبوي قط إلا وهما يدينان الدين ولم يمر علينا يوم إلا يأتينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفي النهار بكرة وعشية. فلما ابتلي المسلمون خرج أبو بكر مهاجرا قبل الحبشة حتى إذا بلغ تلك الغماد لقيه ابن دغينة وهو سيد القارة فقال أين تريد يا أبا بكر
فقال أبو بكر أخرجني قومي وأنا أريد أن أسيح في الأرض وأعبد ربي. قال ابن دغنة إن مثلك لا يخرج ولا يخرج، فإنك تكسب المعدوم وتسل الرحم وتحمل الكلة وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق وأنا لك جار، فارجع فاعبد ربك ببلادك. فارتحل ابن دغنة فرجع مع أبي بكر فطاف في أشراف كفار قريش فقال لهم إن أبا بكر لا يخرج مثله ولا يخرج، أتخرجون رجلا يكسب المعدوم ويصل الرحم ويحمل الكلة ويقري الضيف ويعين على نوائب الحق. فانفذت قريش جوار ابن دغنة وآمنوا أبا بكر وقالوا لابن دغنة مر أبا بكر فليعبد ربه في داره فيصلي وليقرأ ما شاء ولا يؤذينا بذلك ولا يستعلم به، فإنا قد خشينا أن يفتن أبناءنا ونساءنا. قال ذلك ابن دغنة لأبي بكر فطفق أبو بكر يعبد ربه في داره ولا يستعلن بالصلاة ولا القراءة في غير داره. ثم بدا لأبي بكر فابتنى مسجدا بفناء داره وبرزا فكان يصلي فيه ويقرأ القرآن فيتقصف عليه نساء المشركين وأبناؤهم ويعجبون منه وينظرون إليه. وكان أبو بكر رجلا بكاء لا يملك دمه حين يقرأ القرآن، فأفزع ذلك أشراف قريش من المشركين فأرسلوا إلى ابن دغنة فقدم عليهم فقالوا له إنا كنا أجرنا أبا بكر على أن يعبد ربه في داره وأنه جاوز ذلك فافتنى مسجدا بفناء داره وأعلن الصلاة والقراءة وخشينا أن يفتن أبناءنا ونساءنا فأتيه فإن أحب أن يقتصر على أن يعبد ربه في داره فعل، وإن أبى إلا أن يعلن ذلك فسله أن يرد علي ذمتك فإنا قد كرهنا أن نغفرك ولسنا مقررين لأبي بكر الاستعلان. قالت عائشة فأتى ابن دغنة أبا بكر فقال قد علمت الذي عاقدت لك عليه، فإما أن تقتصر على ذلك وإما أن ترد إلي ذمتي، فإني لا أحب أن تسمع العرب أني أحفرت في رجل عقدت له. قال أبو بكر إني أرد إليك جوارك وأرضى بجوار الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ بمكة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أريد دار هجرتكم، رأيت سبخة ذات نخل بين لابتين وهما الحرتان، فهاجر من هاجر قبل المدينة حين ذكر ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورجع إلى المدينة بعض من كان هاجر إلى أرض الحبشة. وتجهد أبو بكر مهاجرا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على رسلك فإني أرجو أن يؤذن لي. قال أبو بكر هل ترجو ذلك بأبي أنت؟ قال نعم. فحبس أبو بكر نفسه على رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصحبه، وعلى فراحلتين كانتا عنده ورق التمر 4 أشهر. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل المتوفى عليه الدين فيسأل هل ترك لدينه فضلا، فإن حدث أنه ترك لدينه وفاء صلى، وإلا قال للمسلمين صلوا على صاحبكم. فلما فتح الله عليه الفتوح قال أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فمن توفي من المؤمنين فترك دينا فعلي قضاؤه، ومن ترك مالا فلورثته. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الوكالة ووكالة الشريك في القسمة وغيرها. وقد أشرك النبي صلى الله عليه وسلم عليا في هديه ثم أمره بقسمتها. وبه قال حدثنا قبيصة قحرتنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي قال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أتصدق بحلال البدن التي نحرت وبجلودها. وبه قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا ليس عن يزيد عن أبي الخير عن عقبة بن عامر رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه غنما يقسمها على صحابته فبقي عتود فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم فقال صح به أنت. باب إذا وكل المسلم حربيا في دار الحرب أو في دار السلام جاز. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا يوسف بن الماجشوني عن صالح بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه عن جده عبد الرحمن بن عوف قال كاتبت أمية بن خلف كتابا بأن يحفظني في صاغيتي بمكة وأحفظه في صاغيته بالمدينة، فلما ذكرت الرحمن قال لا أعرف الرحمن كاتبني باسمك الذي كان في الجاهلية فكاتبته عبد عمرو
فلما كان يوم بدر خرجت إلى جبل لأحرزه حين نام الناس فأبصره بلال فخرج حتى وقف على مجلس الأنصار فقال أمية بن خلف لا نجوت إن جاء أمية فخرج معه فريق من الأنصار في آثارنا فلما خشيت أن يلحقنا خلفت لهم ابنه ليشغلهم فقتلوه ثم أبوا حتى يتبعون وكان رجلا ثقيلا فلما أدركنا قلت له أبرد فبرك فألقيت عليه نفسي لأمنعهم فتخلدوه بالسيوف من تحت حتى قتلوه وأصاب أحدهم رجلي بسيفه وكان عبد الرحمن بن عوف يرينا ذلك الأثر في ظهر قدمه. قال أبو عبد الله سمع يوسف بن صالحا وإبراهيم وأباه. باب الوكالة في الصرف والميزان وقد وكل عمرو بن عمر في الصرف وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد المجيد بن سهيل بن عبد الرحمن بن عوف عن سعيد بن المسيب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا على خيبر فجاءهم بتمر جنيب قال أكل تمر هكذا قال إنا لنأخذ الصاع بالصاعين والصاعين بالثلاثة فقال لا تبيع الجمع بالدراهم ثم ابتع بالدراهم جنيبا. وقال في الميزان مثل ذلك. باب إذا أبصر الراعي والوكيل شاة تموت أو شيئا يقتل ذبح وأصلح ما يخاف الفساد. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع المعتمر قال أنبأنا عبيد الله عن نافع أنه سمع ابن كعب بن مالك يحدث عن أبيه أنه كانت له غنم ترعى بخال فأبصرت جارية لنا بشاة من غنمنا موتا فكسرت حجرا فذبحتها به فقال لهم لا تأكلوا حتى أسأل النبي صلى الله عليه وسلم وأرسل إلى النبي صلى الله عليه وسلم من يسأله وإنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك وأرسل فأمره بأكلها. قال عبيد الله فيعجبني أنها أمة وأنها ذبحت. تابعه عبدة عن عبيد الله. باب وكالة الشاهد والغائب جائزة. وكتب عبد الله بن عمرو إلى قهرمانه وهو غائب عنه أن يزكي عن أهله الصغير والكبير. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال كان لرجل على النبي صلى الله عليه وسلم سن من الإبن فجاءوا يتقاضاه فقال أعطوه فطلبوا سنه فلم يجدوا له إلا سنا فوقها فقال أعطوه فقال أوفيتني أوفي الله بك. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن خياركم أحسنكم قضاء. باب الوكالة في قضاء الديون. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل قال سمعت أبا سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يتقاضاه فأغلد فهم به أصحابه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوهم فإن لصاحب الحق مقالا. ثم قال أعطوه سنا مثل سنه. قالوا يا رسول الله لا نجد إلا أمثل من سنه. فقال أعطوه فإن خيركم أحسنكم قضاء. باب إذا وهب شيئا لوكيل أو شفيع قوم جاز لقول النبي صلى الله عليه وسلم لوقفنا حين سألوه المغانم فقال نصيبي لكم. وبه قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال وزعم عروة أن مروان بن الحكم والمسور بن مخرمة أخبراه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام حين جاءوا وقت هوازن المسلمين فسألوه أن يرد إليهم أموالهم وسبيهم فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الحديث إلي أصدقه فاختاروا إحدى الطائفتين إما السبي وإما المال. وقد كنت استأنيت بهم وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم انتظرهم 12 ليلة حين قفل من الطائف فلما تبين لهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غير راد إليهم إلا إحدى الطائفتين قالوا فإنا نختار سبينا. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسلمين فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإن إخوانكم هؤلاء قد جاءونا تائبين وإني قد رأيت أن أرد إليهم سبيهم فمن أحب منكم أن يطيب بذلك فليفعل ومن أحب أن يكون منكم على حظه حتى نعطيه إياه من أول ما يفيه الله علينا فليفعل. فقال الناس قد طيبنا ذلك يا رسول الله لهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لا ندري من أذن منكم في ذلك ممن لم يأذن فارجعوا حتى يرفع إلينا عرفاؤكم أمركم. فرجع الناس فكلمهم عرفاؤهم ثم رجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه أنهم قد طيبوا وأذنوا. باب إذا وكل رجلا أن يعطي شيئا ولم يبين كم يعطي فأعطى على ما يتعارفه الناس.
وبه قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا ابن جرير عن عطاء بن أبي رباح وغيره يزيد بعضهم على بعض لم يبلغه كلهم رجل واحد منه عن جابر بن عبد الله قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فكنت على جمل سفال إنما هو في آخر القوم فمر بي النبي صلى الله عليه وسلم فقال من هذا فقلت جابر بن عبد الله فقال ما لك فقلت إني على جمل سفال فقال أمعك قضيب قلت نعم قال أعطينيه فأعطيته فضربه وزجره فكان من ذلك المكان من أول القوم قال بعنيه قلت بلاه ولك يا رسول الله قال بل بعنيه قال قد أخذته ب4 دنانير ولك ظهره إلى المدينة فلما دنونا من المدينة أخذت أرتحل قال أين تريد قلت تزوجت امرأة قد خلا منها قال فهلا جارية تلاعبها وتلاعبك قلت إن أبي قد توفي وترك بنات فأردت أن أنكح امرأة قد جربت وخلع منها قال فذلك فلما قدمنا المدينة قال يا بلال اقضه وزده فأعطاه 4 دنانير وزادهم قراطا قال جابر لا يفارقني زيادة رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يكن القراط يفارق قراب جابر بن عبد الله. باب وكالة المرأة الإمام في النكاح. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال جاء امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني قد وهبت لك من نفسي. فقال رجل زوجنيها يا رسول الله. قال قد زوجناكها بما معك من القرآن. باب إذا وكل رجلا فترك الوكيل شيئا فأجازه الموكل فهو جائز وإن أقرضه إلى أجل مسمى جاز. وقال عثمان بن الهيثم أبو عمرو وحدثنا عوف عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان فآتاني آت فجعل يحب من الطعام فأخذته وقلت والله لا أرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال دعني فإني محتاج وعلي عيال ولي حاجة شديدة. قال فخليت عنه فأصبحت فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة ما فعل أسيرك البارحة؟ قال قلت يا رسول الله شكى حاجة شديدا وعيالا فرحمته فخليت سبيله. قال أما إنه قد كذبك وسيعود. فعرفت أنه سيعود لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيعود فرصدته فجعل يحب من الطعام فأخذته لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال دعني فإني محتاج وعلي عيال لا أعود فرحمته فخليت سبيله. فأصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة ما فعل أسيرك؟ قلت يا رسول الله شكى حاجة شديدة وعيالا فرحمته فخليت سبيله. قال أما إنه قد كذبك وسيعود فرصدته الثالثة فجعل يحتم من الطعام فأخذته فقلت لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا آخر 3 مرات أنك تسمع لا تعود ثم تعود. قال دعني أعلمك كلمات ينفعك الله بها. قلت ما هو؟ قال إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم حتى تختم الآية فإنك لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح. فخليت سبيله فأصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفعل أسيرك البارحة؟ فقلت يا رسول الله زعم أنه يعلمني كلمات ينفعني الله بها فخليت سبيله. قال ما هي؟ قال لي إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وقال لي لن يزال عليك من الله حافظ لا يقربك شيطان حتى تصبح. وكانوا أحرص شيء على الخير. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما إنه قد صدقك وهو كذوب تعلم من تخاطب منذ 3 ليال يا أبا هريرة؟ قال لا. قال ذاك شيطان. باب إذا باع الوكيل شيئا فاسدا فبيعه مردود. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا أبو معاوية بن سلام عن يحيى قال سمعت عقبة بن عبد الغافر أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم قال جاء بلال إلى النبي صلى الله عليه وسلم بتمر برني فقال له النبي صلى الله عليه وسلم من أين هذا؟ قال بلال كان عندنا تمر ردي فبعت منه ساعين بساع لنطعم النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عند ذلك أوه عين الربا لا تفعل ذلك ولكن إذا أردت أن تشتري فبيع تمر ببيع آخر ثم اشتر به.
باب الوكالة في الوقف ونفقته وأن يطعم صديقا له ويأكل بالمعروف. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو قال في صدقة عمر ليس على الولي جناح أن يأكل ويوكل صديقا له غير متعسر مالا، وكان ابن عمر هو يلي صدقة عمر يهدي للناس من أهل مكة كان ينزل عليهم. باب الوكالة في الحدود. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا ليس عن ابن شهاب عن عبيد الله عن زيد بن خالد وأبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: واغض يا أنيس إلى امرأة هذا فإن اعترفت فارجمها. وبه قال حدثنا ابن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي عن أيوب عن ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث قال: جاء بالنعمان وابن النعيمان شاربا فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان في البيت أن يضرب، قال: فكنت أنا في من ضربه فضربناه بالنعال والجريد. باب الوكالة في البدن وتعهدها. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن عبد الله بن أبي بكر حزم عن حمزة عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته قالت عائشة أنا فتلت قلائد هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي، ثم قلدها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده ثم بعث بها مع أبي بكر، فلم يحرم على رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء أحله الله له حتى نهر الحدي. باب إذا قال الرجل لوكيله ضعوا حيث أراك الله، وقال الوكيل قد سمعت ما قلت. وبه قال حدثنا يحيى قال قرأت على مالك عن إسحاق بن عبد الله أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم يقول: كان أبو طلحة أكثر أنصاري بالمدينة مالا، وكان أحب أمواله إليه برحاء، وكانت مستقبلة المسجد، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب، فلما نزلت لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله يقول في كتابه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب أموالي إلي برحى، وإنها صدقة لله أرجو برها وذكرها عند الله، فضعها يا رسول الله حيث شئت. فقال: بخ ذلك مال رائع قد سمعت ما قلت فيها، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. قال: افعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. تابعه إسماعيل عن مالك وقال روح عن مالك بابح. باب وكالة الأمين في الخزانة ونحوها. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخازن الأمين الذي ينفق، وربما قال الذي يعطي ما أمر به كاملا موفرا طيبا نفسه إلى الذي أمر به أحد المتصدقين. بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب الحرث والمزارعة وما جاء فيه. باب فضل الزرع والغرس إذا وكل منه. وقول الله: أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة قال وحدثني عبد الرحمن بن المبارك قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. وقال مسلم حدثنا أبان قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما يحذر من عواقب الاشتغال بآلة الزرع أو جاوز الحد الذي أمر به. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا عبد الله بن سالم الحمصي قال حدثنا محمد بن زياد الألهاني عن أبي أمامة الباهلي قال: ورأى سكة وشيء من آلة الحرث فقال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل هذا بيتكم من إلا أدخل الله أذله. قال محمد واسم أبي أمامة السدي بن عجلان. باب اقتناء الكلب للحرث. وبه قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أمسك كلبا فإنه ينقص كل يوم من عمله قيراط إلا كلب حرث أو ماشية. وقال ابن سيرين وأبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم: إلا كلب غنم أو حرث أو طي. وقال أبو حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم: كلب صيد أو ماشية.
وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يزيد بن حذيفة أن سائب بن يزيد حدثه أنه سمع سفيان بن أبي زهير رجلا من أزد شنوءة وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من اقتنى كلبا لا يغني عنه سرا ولا ضرعا نقص كل يوم من عمله قيراط. قلت أنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال إي ورب هذا المسجد. باب استعمال البقر للحراسة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا بندر قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم قال سمعت أبا سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل راكب على بقرة التفتت إليه فقالت لم أخلق لهذا خلقت للحراسة. قال آمنت به أنا وأبو بكر وعمر وأخذ ذئب شاة فتبعها الراعي فقال له ذئب من لها يوم السبع يوم لا راعي لها غيري. قال آمنت به أنا وأبو بكر وعمر. قال أبو سلمة وهما يومئذ في القوم. باب إذا قال أكفيني مؤونة النخل وغيره وتشركني في الثمر. وبه قال حدثنا حكم بن نافع قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال قالت الأنصار للنبي صلى الله عليه وسلم اقض بيننا وبين إخواننا النخيل. قال لا. فقالوا فتكفون الموت نشرككم في الثمرات؟ قالوا سمعنا وأطعنا. باب قطع الشجر والنخل. وقال أنس أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالنخل فقطع. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه حرق نخل بني النذير وقطع وهي البويرة ولا يقول حسان وهان على سرات بني لوي حريق بالبويرة مستطير. باب وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يحيى بن سعيد عن حندلة بن قيس الأنصاري سمع رافع بن خديج قال كنا أكثر أهل المدينة مزدرعا كنا نكري الأرض بالناحية منها مسمى لسيد الأرض. قال فمما يصاب ذلك وتسلم الأرض ومما تصاب الأرض ويسلم ذلك فنهينا. وأما الذهب والورق فلم يكن يومئذ. باب المزارعة بالشكر ونحوه. وقال قيس بن مسلم عن أبي جعفر قال ما بالمدينة أهل بيت حجرة إلا يزرعون على الثلث والربع. وزارع علي وكعب وابن مالك وعبد الله بن مسعود وعمر بن العزيز والقاسم وعروة وآل أبي بكر وآل عمر وآل علي وابن سيرين. وقال عبد الرحمن بن الأسود كنت أشارك عبد الرحمن بن يزيد في الزرع وعامل عمر الناس على إن جاء عمر بالبدر من عنده فله الشكر وإن جاءوا بالبدر فلهم كذا. وقال الحسن لا بأس أن تكون الأرض لأحدهما فينفقان جميعا فما خرج فهو بينهما ورأى ذلك الزهري. وقال الحسن لا بأس أن يجتني القطن على النصف. وقال إبراهيم وابن سيرين وعطان والحكم والزهري وقتادة لا بأس أن يعطي الثوب بالثلث أو الربع ونحوه. وقال معمر لا بأس أن تكرى الماشية على الثلث والربع إلى أجل مسمى. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن عبد الله بن عمر أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم عمل أهل خيبر بشكر ما يخرج منها من زرع أو ثمر وكان يعطي أزواجه من وسق 80 وسق تمر و20 وسق شعير. وقسم عمر فخير أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يقطع لهن من الماء والأرض أو يمضي لهن فمنهن من يختار الأرض ومنهن من يختار الوسق. وكانت عائشة اختارت الأرض. باب إذا لم يسبت السنين في المزارعة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر قال عمل النبي صلى الله عليه وسلم خيبر بشتى ما يخرج منها من ثمر أو زرع. باب وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو قلت لطاووس لو تركت المخابرة فإنهم يزعمون أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عنه. قال أي عمرو فإني أعطيهم وأعينهم وإن أعلمهم. أخبرني يعني ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لم ينهى عنه ولكن قال إن يمنح أحدكم أخاه خير له من أن يأخذ عليه خرجا معلوما. باب المزارعة مع اليهود. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى خيبر اليهود على أن يعملوها ويزرعوها ولهم شطر ما خرج منها.
باب ما يكره من الشروط في المزارعة. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا ابن عيينة عن يحيى سمع حنظلة الزريقي عن رافع قال كنا أكثر أهل المدينة حقلا وكان أحدنا يكري أرضه فيقول هذه القطعة لي وهذه لك، فربما أخرج الزيه ولم تخرج زيه فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عنه. باب إذا زرع بمال قوم غير بإذنهم وكان في ذلك صلاح لهم. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو ضمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما 3 نفر يمشون أخذهم المطر فأووا إلى غار في جمل فانحطت على فم غارهم صخرة من الجبل فانطبقت عليهم فقال بعضهم لبعض انظروا أعمالا عملتموها صالحة لله فادعوا الله بها لعله يفرجها عنكم. قال أحد اللهم إنه كان لي والدان شيخان كبيران ولي صبية صغار كنت أرى عليهم فإذا رحت عليهم حلبت فبدأت بوالدي أسقيهما قبل بني وإن استأخرت ذات يوم ولم آت حتى أمسيت فوجدتهما نائمين فحلبت كما كنت أحلب فقمت عند رؤوسهما أكره أن أوقظهما وأكره أن أسقي الصبية والصبية يتداغون عند قدمي حتى طلع الفجر فإن كنت تعلم أني فعلت ابتغاء وجهك فافرج لنا فرجة نرى منها السماء ففرج الله فروا السماء. وقال الآخر اللهم إنها كانت لي بنت عم أحببتها كأشد ما يحب الرجال النساء فطلبت منها فأبت حتى آتيها ب100 دينار فبغيت حتى جمعتها فلما وقعت بين رجليها قالت يا عبد الله اتق الله ولا تفتح الخاتم إلا بحقه فقمت فإن كنت تعلم أني فعلته ابتغاء وجهك فافرج لنا فرجة ففرج. وقال الثالث اللهم إني استأجرت أجيرا بفرق أرز فلما قضى عمله قال أعطني حقي فعرضت عليه فرغب عنه فلم أزل أزرعه حتى جمعت منه بقرا ورعاتها فجاءني فقال اتق الله فقلت اذهب إلى ذلك البقر ورعاتها فقال اتق الله ولا تستهزئ بي فقلت إني لا أستهزئ بك فأخذه فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج ما بقي ففرج الله. قال أبو عبد الله وقال ابن عقبة عن نافع فسعيت بعض أوقاف أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أرض الخراج ومزارعاتهم ومعاملتهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر تصدق بأسله لا يباع ولا ينفق ثمره فتصدق به. وبه قال حدثنا صدقة قال أخبرنا عبد الرحمن عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه قال عمر للآخر لولا آخر المسلمين ما فتحت قرية إلا قسمتها بين أهلها كما قسم النبي صلى الله عليه وسلم خيبر. باب من أحيا أرضا مواتا ورأى ذلك علي في أرض الخراب بالكوفة. وقال عمر من أحيا أرضا ميتة فهي له. ويروى عن عمرو بن عوف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في غير حق مسلم وليس لعرق ظالم فيه حق. ويرى فيه عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عبيد الله بن أبي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أعمر أرضا ليس لأحد فهو أحق. قال عروة قضى به عمر في خلافته. باب. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه إن النبي صلى الله عليه وسلم أري وهو في معرسه في ذي الحليفة في بطن الوادي فقيل له إنك ببطحة مباركة فقال موسى وقد أناخ بنا سالم بالمناخ الذي كان عبد الله ينيق به يتحرى معرس رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو أسفل من المسجد الذي ببطن الوادي بينه وبين الطريق ووسط من ذلك. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا شعيب بن إسحاق عن الأوزاعي قال حدثني يحيى عن كرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الليلة آتاني آت من ربي وهو بالعقيق أن صلي بهذا الوادي المبارك. وقال عمرة في حجة. باب إذا قال رب الأرض أقرك ما أقرك الله ولم يذكر أجلا معلوما فهما على تراضيهما. وبه قال حدثنا أحمد بن المقدام قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى قال أخبرني نافع عن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وعبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال حدثني موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب أدى اليهود والنصارى من أرض الحجاز. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ظهر على خيبر
أراد إخراج اليهود منها، وكانت الأرض حين ظهر عليها لله ولرسوله وللمسلمين، فأراد إخراج اليهود منها، فسألت اليهود رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرهم بها على أن يكفوا عملها ولهم نصف الثمر، وقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم نقركم بها على ذلك ما شئنا، فقروا بها حتى أجلاهم عمرو إلى تيماء وعارحة. باب ما كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يواسي بعضهم بعضا في الزراعة والثمر. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي عن أبي النجاشي مولى رافع بن خديج قال سمعت رافع بن خديج وأرى خديج بن رافع عن عمه زهير بن رافع قال زهير لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كان بنا رافقا. قلت ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو حق. قال دعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما تصنعون بمحاقلكم؟ قلت نواجرها على الربيع وعلى الأوسق من التمر والشعير. قال لا تفعلوا ازرعوها وأزرعوها وأمسكوها. قال رافع قلت سمعا وطاعة. حدثنا عبيد الله بن موسى وبه قال حدثنا أوزاعي عن عطاء عن جابر قال كانوا يزرعونها بالثلث والربع والنصف. فقال النبي صلى الله عليه وسلم من كانت له أرض فليزرعها أو ليمنحها، فإن لم يفعل يمسك أرضه. وقال ابن ربيع النافع أبو توبة قال حدثنا معاوية عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له أرض فليزرعها أو ليمنحها أخاه، فإن أبى فليمسك أرضه. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عمرو قال ذكرته لطاووس فقال قال ابن عباس إن النبي صلى الله عليه وسلم لم ينهى عنه، ولكن قال أن يمنح أحدكم أخاه خير له من أن يأخذ شيئا معلوما. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر كان يكرم مزارعه على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وصدر من إمارة معاوية. ثم حدث عن نافع بن خديج أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن كراء المزارع، فذهب ابن عمر إلى رافع وذهبت معه فسأله فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كراء المزارع. فقال ابن عمر قد علمت إنا كنا نكري مزارعنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بما على الأربعين وشيء من التبن. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سالم عن عبد الله بن عمر قال كنت أعلم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الأرض تكرى، ثم خشي عبد الله أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم قد أحدث في ذلك شيئا لم يكن علمه فترك الكراء الأرض. باب كراء الأرض بالذهب والفضة. وقال ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم إن أمثل ما أنتم صانعون أن تستأجروا الأرض البيضاء من السنة إلى السنة. وبه قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا ليس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن حنزلة بن قيس عن رافع بن خديج حدثني عن مايا إنهم كانوا يكرون الأرض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بما ينبت على الأربعاء أو بشيء يستثنيه صاحب الأرض، فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. فقلت لرافع فكيف هي بالدينار والدرهم؟ فقال رافع ليس فيها بأس بالدينار والدرهم، وكان الذي ينهي عن ذلك ما لو نزل فيه ذو الفهم بالحلال والحرام لم يجزيه لما فيه من المخاطرة. قال أبو عبد الله من هنا قول الليث وكان الذي نهي عن ذلك. باب. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا خليل قال حدثنا هلال قال وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا فليح عن هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوما يحدث عنده رجل من أهل البادية أن رجلا من أهل الجنة استأذن ربه في الزرع، فقال له ألست فيما شئت؟ قال بلى ولكن أحب أن أزرع. قال بادر الطرف نباته واستواؤه واستحداده فكان أمثال الجبال، فيقول الله تعالى دونك يا ابن آدم فإنه لا يشبعك شيء. فقال الأعرابي والله لا تجده إلا قريشيا أو أنصاريا فإنهم أصحاب زرع وأما نحن فلسنا بأصحاب زرع. فزهق النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في الغرس. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم بن سعد أنه قال إنا كنا لنفرح في يوم الجمعة كانت لنا عجوز تأخذ من أصول سلق لنا كنا نغرسه في أربعائنا فتجعله في قدر لها فتجعل فيه حبات من شعير لا أعلم إلا أنه قال ليس فيه شحم ولا ودك.
فإذا صلينا الجمعة زرنا فقربته إلينا فكنا نفرح بيوم الجمعة من أجل ذلك وما كنا نتغدى ولا نقيل إلا بعد الجمعة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال يقولون إن أبا هريرة يكثر الحديث والله الموعد ويقولون ما للمهاجرين والأنصار لا يحدثون بمثل أحاديثه وإن إخوتي من المهاجرين كان يشغلهم السبق بالأسواق وإن إخوتي من الأنصار كان يشغلهم عمل أموالهم وكنت امرأ مسكينا لزم رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذي البطن فأحضر حين يغيبون وأعي حين ينسون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يوما لن يمسك أحد منكم ثوبه حتى أقضي مقالتي هذه ثم يجمعه إلى صدره فينسى من مقالتي شيئا أبدا فبسطت نمرة ليس علي ثوبا غيرها حتى قضى النبي صلى الله عليه وسلم مقالته ثم جمعتها إلى صدري فوالذي بعثه بالحق ما نسيت من مقالتي تلك إلى يوم هذا والله لولا آيتان في كتاب الله ما حدثتكم شيئا أبدا إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إلى الرحيم